إذاعة صوت الرملة من القليوبية تقدم هذا البرنامج. همسات بها عظات. إعداد وتقديم عمرو تسوقي هريدي. أيها الإخوة المستمعون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في حلقة جديدة من حلقات برنامج همسات بها عظات. في هذه الحلقة جمعنا لكم من كل بستان زهرة ومن كل نبع قطرة، فمن هذه الكلمات اخترنا لكم: يا بني، إن للحسنة ضياء في الوجه ونورا في القلب وسعة في الرزق وقوة في البدن ومحبة في قلوب الخلق. يا بني، إن للسيئة سوادا في الوجه وظلمة في القلب ووهنا في البدن ونقصا في الرزق وبغضا في قلوب الخلق. يا بني، اتق المحارم تكن أعبد الناس، وارض بما قسم الله لك تكن أغنى الناس، وازهد في الدنيا يحبك الله، وازهد فيما عند الناس يحبك الناس. يا بني، لا تقاس العقول بالأعمار، فكم من صغير عقله بارع وكم من كبير عقله فارغ. يا بني، لا تقاس حلاوة الإنسان بحلاوة اللسان، فكم من كلمات لطاف حسان يكمن بين حروفها سم ثعبان. يا بني، نحن في زمن اختلط الحابل بالنابل، في زمن صرنا نخاف الصدق ونصعد على أكتاف الكذب. يا بني، أن تكون فردا في جماعة الأسود خيرا لك من أن تكون قائدا للنعام. يا بني، الألم جزء من الحياة، ومن لم يتألم لم يعرف معنى الحياة. وهكذا أيها الإخوة المستمعون ننهي حلقة اليوم، وإلى اللقاء مع حلقة قادمة إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
كنتم مع همسات بها عظات. إعداد وتقديم عمرو دسوقي هريدي.